أجمل 10 أصوات الطيور المغردة في العالم. من منا لا يريد أن يستيقظ على إيقاعات أغنية تغنيها الطيور عند الفجر؟ البشر تلهمهم أغاني الطيور الجميلة، ويظهر ذلك في العديد من الأعمال الأدبية والفنية، حيث تغرد الطيور أساسا لجذب أصحابها خلال موسم التكاثر. وإليكم قائمة ب10 من أجمل أصوات الطيور المغردة في العالم. 10. الكوكاتو الأسود أصفر الذيل. تاسعا، طائر كويل الآسيوي. ثامنا، طائر الوقواق. سابعا، طائر الدج. سادسا، طائر العقعق الأسود. خامسا، طائر الحسون. رابعا، طائر الدوري. ثالثا، العندليب. ثانيا، الكناري. أولا، البلبل.